عارف إيه أكتر حاجة بتقتل الكتاكيت في أول أسبوع؟ مش المرض بس، لأ، السقعة والتيارات المفاجئة. الكتكوت الصغير ده في أول أيامه ما بيقدرش يظبط درجة حرارة جسمه لوحده، أي هوا ساقع هيعمله صدمة ويقضي عليه. هوي المكان صح، بس من غير ما تعرضهم لتيار مباشر. ولو عايز توصل معاهم لأوزان ممتازة ومناعة قوية، اقرأ الكابشن تحت الفيديو، وما تنساش تعمل فولو لصفحة تربية الطيور خطوة بخطوة.